السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله معانا عرض جديد، شاليه بالطابق الأرضي. شاليه مكون من غرفة وريسبشن وحمام ومطبخ على بعد 4 دقايق مشي من البحر وخطوات من الشارع الرئيسي. شاليه بمساحة 75 متر، دي البلكونة. شاليه متقفل حديد. شاليه بقلب الخدمات بجوار السوبر ماركت والمحلات التجارية. شاليه مسجل بالجمعية ويوجد بيه عداد كهرباء خاص وعداد مية خاص. ده الريسبشن مساحته كبيرة. شاليه بموقع مميز وعمارة مكونة من 5 أدوار فقط، ويوجد حارس خاص للعمارة. عمارة بناء وترخيص قوات مسلحة، ويوجد اتحاد ملاك بالعمارة. ده المطبخ. ده الريسبشن من زاوية تانية. ريسبشن مساحته كبيرة. العنوان في اسكندرية، مدينة 6 أكتوبر، شاطئ النخيل العجمي. ده الحمام، حمام سوبر لوكس. شاليه ليس عليه أي متأخرات أو مديونيات، استلام فوري في نفس اليوم. مدينة سكنية بنسبة 60%. دي الغرفة، غرفة كبيرة تطل على البلكونة والشارع. ده الريسبشن بتاع الشاليه. شاليه مميز جدا بمساحة جميلة وتشطيب راقي جدا، استلام فوري في نفس اليوم. سعر الشاليه 170,000 قابل للتفاوض، وانتظرونا إن شاء الله في عروض أخرى. كان معكم محمد سعد، وشكرا. استلم فورا بأجمل شواطئ العجمي، وحدات تبدأ من 85 متر وحتى 160 متر، تشطيبات راقية وعقود مسجلة. استمتع بخدمات المدينة من شاطئ خاص وحواجز أمواج وأندية وحمامات سباحة وفتح الله ماركت وكافيهات ومطاعم وملاهي وسيرك، وأمن 24 ساعة. وحدات على البحر مباشرة وبالتقسيط على 24 شهر.